هذا الوحش تعبني، اني اخاف. ابو البيت وينك؟ خطية شعيط عباله وحش. هذا شنو؟ هذا وين راح؟ هاي جوية واني عبالي وحش. 1 2 3. شنو هذا الصوت شعيط؟ هاي الاربعة اخذها، تستاهل. من رخصتك شعيط. جوية وين ترحين؟ تعال ورايا، انا اعرف وين اروح. اذا انت بطل اقتلني. اي تدللين. تعال هنا حتى هليل يقعد ويقتلك. يا هليل انا ما حد يقدر لي. عافية بشعيط عافية. انا بطل. لا مو بطل. من رخصتك شعيط؟ انتو ليش كل يوم تتعاركون؟ ليش؟ اقولكم اصعدوا فوق، اصعدوا فوق حتى ننام لان باردة برا. انتو وين جيتوا؟ ليش تصعدون فوق بالغرفة مالتي؟ ممنوع الدخول للغرفة مالتي، ممنوع. انتو مكانكم هنا، ممنوع احد يصعد، افتهمتوا؟ هذا مكانكم، هذا خوش، هذا مكانكم. هذا ايش قد نحيس. من رخصتك يا وردة اريد انام. اهلي الله، هذا مكاني، مكاني. اي جوية تاكل، اريد اصير وحش ممكن؟ خطية هليل وشعيط ما عندهم اكل. هاي شكو وحش، لازم اقتله لازم، لان انا هليل البطل. هذا شنو؟ منو؟ سلام عليكم. شعيط ليش هيك تسوي؟ مو كنا نايمين والحياة حلوة؟ يلا نرجع النوم، بعد لا تسويها شعيط. تدلل صديقي وعزيزي. من رخصتك هليل اريد انام. شعيط هذا مكاني، لا تخليني اقتلك. هذا مكاني، انت عندك بيت بالحديقة. يا بيت، انت مو تدري اكو مطار؟ وحش. شنو هاي الشجرة الحلوة؟ راح اخذ كل التفاح، ما انطي ولا وحدة الجوية. انا راح اخلصهن وهو ما يدري. يلا كافي، هذن كافيات. خطية جوية ما راح تاخذ ولا وحدة. اكل منا ومنا هم اكل، راح اشبع. ايش عيط اشبع، الف عافية. يلا تعال عزيزي اخذها، الف عافية، يلا باي. يا باي، هذا التفاح مالتي اريده، تعالي. ايه شكرا يا وردة، اني اترخص. شعيط قل لي بالعافية. اي عيني، اي الف عافية. اروح اكل تفاح، منو يمنعني؟ هذا شعاطة مسوي جدار. جوية اني اساعدك. جوية وين الهدية؟ ايه تستاهل، شكرا. هذا التفاح مالتي. التفاح مالتي. الف عافية. اروح اكل تفاح. جوية اني اساعدك. يلا جوية وين الهدية؟ ايه تستاهل، شكرا مرة ثانية. هذا التفاح اللي زين. اوقف شعيط، اسوي لك اكل زين، انت تستاهل. انتظرني، انتظر شوية، تستاهل شعيط، تستاهل. وينها جوية؟ عندي تعزيزات عسكرية. هاي شنو؟ اطلق النار. هلا وشعيط، اذا تريد تاكل تعال هنا. اي جوية جيت اكل اني وياك. اطلق النار. يلا جوية وين الهدية؟ تدللين. جوية كافي، عوفيني. شعيط كافي، عوفني. هذا وينه؟ هاي وينها؟ ولك 1 2 3 4 5، ساعدوني. أنا لازم أنتقم من جوية لأن هي سوت لي كمين وصار تفجير. أنا لازم أنتقم من شعيط لأن هو سوالي كمين وراح عن سنوني. لازم أنتقم، لازم. راح تصير حرب. جيتك شعيط، جيتك. أني هم جيت يا جوية، راح تصير حرب. هجوم! ولكم يا هجوم، اسكتوا، خلوني أفهمكم، اسكتوا. راح تسوي معاهدة سلام بينك انت يا شعيط وبين جوية. كلام هليل صحيح. كلام هليل صحيح. وهسه عوفوا اسلحتكم، وبعد 5 دقائق نلتقي هنا. بعد 5 دقائق تجون حتى نسوي معاهدة السلام. عافية عليكم، عافية. يلا شعيط اخذ الحليب. يلا جوية اكلي بالعافية. انت هم اشرب بالعافية. لا شعيط، دير بالك تشرب لان هذا فخ من جوية. ها اتفضل عزيزي. ولك شعيط ما عندك ثقة بجوية؟ صدق كذب؟ اي ياباه كلش طيب. جوية لا تشربين لان هذا فخ من شعيط. اتفضل. انت هم ما عندك ثقة بشعيط؟ انطيني خلاكل. خل اشبع. الف عافية عزيزي. جوية ليش صافنة؟ اخذي هذا الموعون واقتلي. وين المعاهدة؟ وين السلام؟ هاي المعاهدة اخذها. لعد هذا السلام، تعالي. ولك انت تعال شعيط، راح افجرك. ليش هيك تسوون؟ اريد اسوي معاهدة سلام حتى نعيش حياة سعيدة بعد ما اباوع عليكم. بس شوية.